Une mise en place de 4 personnes à la carte. السلام عليكم الخوت. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على une mise en place pour 4 personnes à la carte. غادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا الطبله ديالنا من جميع المسائل، من لي ماتيريال حتى لي زاكسيسوار، باش تكون عندنا الطبله مقاده مزيان وكامله مكموله، باش الزبناء يكونوا مرتاحين وحتى اللي شاف ضوغو يكونوا مرتاحين. على بركه الله نبداو. مشينا خوتنا، اونيفا، تابعونا بعد الفاصل. إخواني أخواتي، بالنسبة لماتيريال غادي نحتاجو لي زاسيد كلاسيك، لي زاسيد دابان، لي كوفير، لي فيغ افان، لي فيغ او، سالي et poivrier, serviette en tissu, sous carafe et vase à fleurs. بالنسبة للمرحلة الثانية غادي نتعرفوا على النيتواياج و لونتروتيان ديال لي ماتيريال ولا لي زاكسيسوار. الوغ اخوتي، بالنسبة لي زاسيد داطونط ولا لي زاسيد كلاسيك ولا لي زاسيد غاسترونوميك غادي نحتاجو لهم الخل، فينيغر دالكول. بالنسبة لي زاسيد دابان غادي نحتاجو الخل ولا فينيغر دالكول. بالنسبة لي كوفير غادي نحتاجو الماء سخون، يكون سخون، يكون فيه سوس كلاص و يكون فيه الفينيغر دالكول ولا الخل. بالنسبة خوتي الفازا فلور غادي نحتاجو ليه فينيغر دالكول. بالنسبة للصالي اي بوافغي ولا بما يسمى ميناج غادي نحتاجو ليه الفينيغر دالكول ولا الخل. بالنسبه خوتي لي فيغ افان ولي فيغ او غادي نحتاجو قبل ما نجيبوهم من عندنا لاصال. اول حاجه خوتي خصني نحطهم في لا ماشين اللي باش يتغسلوا مزيان ويتنقاو مزيان. من بعد اخوتي كندوزوهم بان برودوي، وهذا البرودوي اللي معروف ديال الكيسان، والماء سخون طبيعه الحال تيكون في السود كلاص، وكنزيدو عليه داك البرودوي ديال لي فيغ. بالنسبه اخوتي كما كتشاهدوا معايا الناباج راه هضرت عليه ديجا في لو لين اللي غتلقاو لتحت في الديسكريبسيون. بالنسبه للناباج راه غادي تعرفوا عليه مزيان من ندخلوا لو لين خوتي. الو خوتي كما كتشاهدوا معايا اول حاجه كتشوفوا قدامكم دو طورشون اللي كتبانوا لكم اون فاس لكم اخوتي، واحد كاين على اليمين وواحد كاين على اليسار. داك الطورشون الاول لاش كيليق اخوتي؟ الطورشون الاول تندوز به الكيسان، كندوز به لي فيغ افان لي فيغ او. بالنسبه للطورشون الثاني اخوتي كندوز به لي كوفير لي زاسييت و لي زاسيد داطونط و لي زاسيد دابان. الوغ اخوتي كما كتشاهدوا معايا غادي نقولوا بسم الله على بركه الله. الو اخواني اخواتي، قبل ما نبدا الدريساج ديالي اول حاجه كنشوف لي شيز واش مصايبين مع لا طابل. بالنسبه لي زاسي بدا بنطلقهم دائما اخوتي ندير واحد السيرفيت اون تيسو في يديا ما كتفرقنيش اخوتي. لاصيد دائما تيكون وسط الطبله، تيكون وسط المائده كما كتشاهدوا دائما سنتيمتر ما بين لا طابل وما بين لو بلا. وبالنسبه لو بلا دائما لو بلا يكون اون فاس لا شيز، اون فاس يعني او ميليو د لا شيز. كما كتشوفوا معايا الطريقه اللي درنا في الاولى غنديروا في الطريقه الثانيه. دائما لي زارتيست تيكونوا اونلاين كما كتشاهدوا معايا، تيكونوا واحد امام واحد. بالنسبه اخوتي ملي كنحطوا لاسيت دائما وريتكم الطريقه كيفاش تحطوا لاسيت في لو لين راه غتلقاوه لتحت اخوتي في الديسكريبسيون. وبالنسبه اخوتي الطريقه راه جد سهله جدا اخوتي.
الوغ اخوتي غادي نمشيو للمرحله ديال لي كوفير. وبالنسبه لي كوفير اخوتي غادي نخدموا بكوفير كلاسيك، فورشيت كلاسيك اي كوتو كلاسيك. بالنسبه لي كوفير نقدروا نزوف اسيت ترونسبورتور، ولا نقدروا نزوف في اسي في سيرفيت اون تيسي. مي احسن حاجه نديرو اسيت ترونسبورتور سي ميو. بالنسبه لي كوفير الطريقه جد سهله، دائما تنخليو 1 سنتيمتر كما كتشاهدوا معايا بالنسبه لا فورشيت، وبالنسبه للكوطو كما كتشاهدوا يكون واحد الفرق بيناتهم ديال 1 سنتيمتر. فوالا ما بين الطبله وما بين الكوفير دائما سنتيمتر. ودائما من الجهه الاخرى يعني الميزون بلاص اللي قدام لوطخ لا ميزون بلاص دائما اخوتي تيكون لو كوطو اون فاس لا فورشيت، لا فورشيت اون فاس لو كوطو. فوالا كما كتشاهدوا معايا اخوتي، هذه طريقه جد سهله واحترافيه اخوتي. بقاو معايا، راه لا ميزون بلاص راه غادي نمشي مقاده الى اخره ان شاء الله. تابعوني اخوتي وبقاو معايا. اخواني اخواتي، بالنسبه نمشيو دابا لي زاسيت دابان. لي زاسيت دابان اللي كما كتشوفوا معايا عندهم 3 طرق كيف تحطوهم اخوتي. الطريقه الاولى كما كتشاهدوا معايا كنحطوهم جنب الفورشيت. الطريقه الثانيه كنحطوهم او ميليو ما بين الفورشيت ولو كوطو، ما بين لي دو زاسيت كلاسيك. التروازيام الطريقه الثالثه اللي مهم اللي كما كتشاهدوا معايا كنحطوه دائما غادي اونلاين مع لو بلا. بالنسبه للطريقه، بالنسبه للدوزيام اسيد دابان بحال هكاك اخوتي كنديروا ليه. الثالث حتى هو كذلك بحال هكاك اخوتي. كاين نمشيو على طريقه واحده اخوتي. ودائما لاسيد دابان كيتحط على اليسار، دائما اسيد دابان كيتحط على اليسار كما كتشاهدوا معايا اخوتي. الوغ اخواني اخواتي دابا غادي نمشيو لي فيغاو اي لي فيغافان. قبل ما نهز لي فيغافان و لي فيغاو اهم حاجه خص يكون عندي واحد لي كونفيديا ولا كما تيقولوا ليها سبايه بيضاء. علاش؟ باش ما نخليوش الاطراس في الكاس. حيت ضروري الفيغافان والفيغاو ملي كندوزوهم مزيان وكنمسحوهم مزيان ما خصناش نخليو فيهم الاطراس من التحت ولا من الفوق ولا من الوسط. وديما الكاس من نبيو عزوها اخوتي كنهزوه من لو ميليو من الوسط كنهزو الكاس. دائما الفيغافان كنهزوه من الوسط، الفيغاو كنهزوه من التحت، الفيغاو كنهزوه من التحت والفيغافان كنهزوه من الوسط كما كتشاهدوا معايا اخوتي. الطريقه جد سهله بالنسبه للبلاطو. دائما ملي كنبي نحط لا ميزون بلاص ديالي دائما كنحتاج بلاطو، دائما كنحتاج بلاطو اخوتي. ماشي بعض الناس كيهزوا لي كيسان بيديهم، دائما تنحتاجوا بلاطو. الطريقه الاولى اخوتي كما كتشاهدوا معايا ديما عندي 1 سنتيم خدام به. ديما لا ميزون بلاص كلها اخوتي تخدم ب 1 سنتيم كما كتشوفوا معايا. الفيغاو تنحطو مقلوب والفيغافان راه كنحطو مقلوب. وبالنسبه الفيغافان راه كنحطو هو الاول، حتى من بعدو كنحطو الفيغافان حدا الكوطو والفيغاو حدا لو فيغافان. فوالا خوتي. الطريقه الثانيه فوالا جيت سهله. الطريقه الثانيه راه باينه خوتي، داكشي راه باين وساهل ما فيه شي غرام ديال المشكله خوتي. تنمشيو الميزون بلاص الثانيه كما درنا الاولى كنديروا الثانيه، وكما درنا الثالثه كنديروا حتى الرابعه اخوتي. فوالا فيغافان فيغاو. ودائما اخوتي خص الكيسان لي فيغاو لي فيغافان ولي فيغاو يجيو او ميليو ديال لا ميزون بلاص، يجيو في الوسط. فوالا او ميليو يجيو مايلين شويه اخوتي. الوغ الطريقه اخوتي كيفاش نحطوا لو ميناج ولا بما يسمى صالي اي بوافغيي. الطريقه تنحطوا جد سهله اللي كنحطوا دائما الليمن ديالنا. وبالنسبه لينا اون فاس لا طابل ديما كنحطوا لو سيل ا دروات اي لو بوافغ ا غوش كما كتشاهدوا معايا اخوتي. طريقه جد سهله اخوتي. الوغ غادي نجيو اخوتي دابا لو فازا فلور. البلاصه ديالو راه كما كاتب عليكم كنحطوه دائما اليمين ديال لا طابل والميناج تيبقى في اليسر ديال لا طابل. طريقه جد سهله اخوتي.
وبالنسبة خوتي السكراف دائما كنحطوه او ميليو دو لا طابل، او ميليو دو لا طابل. بالنسبة إلا كانوا عندنا دو بيرسون، إلا كان اون طابل دو بيرسون، غنحطوه في الدغوا ديال لا طابل، في اليسار ديال لا طابل، ولا اليمين سي ميو اليمين ديال لا طابل. وإلا كان عندنا اون طابل دو 4 بيرسون، راه كنحط لو سكراف او ميليو دو لا طابل اخوتي. بالنسبة خوتي لي سيرفيت اون تيسو، لي سيرفيت اون تيسو طريقة راه جد سهلة خوتي، جد سهلة وبسيطة جدا. تقدر دير لهم بلياج. بالنسبة بلياج شوية ما كيجيش غاسترونوميك، ما كيجيش كلاسيك. سيرفيس كلاسيك، لي سيرفيس غاسترونوميك تقدر تخليهم هكاك اخوتي، تخليهم طوين على 3 سي ميو. علاش اخوتي؟ باش ما يتكمشوش، باش ما يكريني يهزهم، يبقاو مكمشين، يبقاو بوكو شوز، يعني شي حوايج اللي بزاف لي سيرفيس. السيرفيس اللي اهم حاجه خص ديما السيرفيس تكون نقيه، وقبل ما تحطها ديما تفيريفيها اخويا ولا اختي، ديما تفيريفيو لي سيرفيس اون تيسو. وديما لي سيرفيس اون تيسو راه كتحط ديما البلاصه اللي مطويه، اللي مسدوده كتحط اللي صرت الكريان، وبلاصه اللي محلوله كتحط اليمين ديال الكريان، باش ديما الكريان من تيبي يحل لا سيرفيات اون تيسو تيحلها من اليمين ديالو، تيحلها بيديه اليمنيه ماشي بيديه اليسريه. اي فوالا خوتي، طريقه جد سهله. الو خوتي، ملي نكملوا اخوتي لا ميزون بلاص ديالنا وتكملوا الدراسه ديالنا، اول حاجه اللي كنقيو بلاصتنا مزيان، كنعيدوا الكريدو، نقيو الكريدو مزيان، كنفيريفيو لا ميزون بلاص ديالنا مزيان. الخوت اليوم شفنا كيفاش نقادو طبلة ديال 4 بيرسون او 4 اشخاص. نتمنى تكونوا استفدتوا معايا اليوم ونكون قدرت نساعدكم. في الاخير ما تنساوش ديروا جيم وتعملوا الاشتراك باش دائما يوصلكم الجديد، باش نزيدوا فيديوهات اللي تفيدكم في المسيره ديالكم. ما تنساوش اخوتي، الى عندكم شي استفسار او ملاحظه خليوه في تعليق، ان شاء الله بحول الله غادي نجاوبكم. ونتمنىكم تكونوا بخير وعلى ما يرام اخوتي، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.